احنا سالفة الاكشن. بعد كم سنة وشي؟ اخ، لا اقطعك انت. انت جاي تسوي؟ لا تعلم لغاية الكبار. هي تولي من يمي، لا نفر نفر هسه. كم ايام الا ماتوا؟ لا، انت تقول شنو؟ انا اقول لك يعني عندي حوار. مو هو قال شنو؟ لا، هاي هاي. هاي شنو هاي؟ هاي حتى صار بيها بالي. ليش؟ شنو مشغول البروفيسور؟ راح تستوعب اذا اقول لك العقل يسلم ويستلم تذبذبات حاله حال الراديو. انت راح تستوعب هسه، اقول انا وانت راح تستوعب، انا مالي خلقك بهالليل هذا وعندي استعداد هسه لزقك بالحيط تولي مني. عالم بربري احوج. قولي احبك كي.